من بعد الفضيحة الكبيرة اللي تعرض لها المنتخب التونسي، شنو تعمل الجامعه؟ تقيل المدرب نتاعنا وشنو يجيب؟ تقيل صبري اللاموشي وتعوضوا بشكون؟ منذر الكبير والمساعد نتاعو انيس بوجلبانه. معناتها انت المنتخب التونسي شنو يعمل؟ يقيل المدرب تاعو في وسط ال coupe du monde؟ Normal، حتى هو اموره يمشي على روحه. صبري اللاموشي مش مدرب محترف، مدرب جديد، يطيح يبرك الجمعية في زوز ماتشوات، يتلقى 10 اهداف. اما انت تعوض مدرب، شنو انت اللي تلوج على ال caractéristiques اللي تلوج عليهم؟ لازم مدرب ده عنده الفيزا. هذا وضع مثلا المنتخب التونسي، équipe nationale عالميه، تلوج على مدرب شنو لازم يكون؟ لازم عنده الفيزا. وبنسبة انت احتمالية كبيرة ان انيس بن سليمان ما يعيطلوش. علاش؟ خاطر ما عندوش فيزا. معناتها مساعد المدرب ما نجمش يجي على خاطر ما عندوش فيزا. هذا انها تونس وانها امريكا، ما تعرف التنظيم نتاعها قداش على الحيط، على جراير فيزا. نحن المدرب نتاعنا يتنحى ويبدلوا في مدرب واحد اخر خاطر موجود في المكسيك. معناتها فضيحة كروية تلقاها كان في تونس. وانت يطلع يعجبك فيديو، تعمل like وال abonner، والسلام عليكم.